عليكم أصدقائي لي زيكونوميست، مرحبا بكم في السلسلة ديال الشروحات ديال هاد الموديول ديال الدروا كوميرسيال الخاص بالإسكات. كنا شفنا قبل في الفيديوهات الأخيرين اللي شفنا لا سوسيتي أنونيم، الفونكسيونمون ديالها وكيفاش كدار لا جيستيون ديالها. شفنا لي دو مود دو جيستيون. دابا في هذا الفيديو غادي نشوفو لا ديسوليسيون دو لا سوسيتي انونيم، فوقاش ما كتبقاش خدامه، داك قانونيا ما كتبقاش موجوده، ديك ما خصهاش تبقى موجوده هاد لا سوسيتي انونيم. لي كوز دو لا ديسوليسيون سون جينيرال، الاسباب ديال هاد التفكيك ديال الشركات كيكونوا عامين، كومون ا توت لي زوتر سوسيتي، كيكونوا مشتركين بالنسبه لكاع لي فورم ديال لي سوسيتي، او سبيسيفيك كيكونوا خاصين لو كونسيرن كو لا سوسيتي انونيم، كيخصو غير لا سوسيتي انونيم. نشوفو لي كوز جينيرال. لي كوز جينيرال اللي هما عامين كيكونوا كيخصو سوسيتي انونيم، لا سال، اون كومونديت سامبل، اون كوندو اون نون كوليكتيف، كيكونوا عامين. لاريفي دو تيرم، اي شركه كتكون عندها واحد لا دوري، ملي كتسالى داك لا دوري كدار ليها لا ديسوليسيون ولا لا رياليزاسيون او اكستانكسيون دو لوبجي سوسيال، انتهاء الاشغال ولا واحد انتهاء المهمه اللي دارت على قبل هذاك لا سوسيتي. مثلا l'existence de la société est liée à l'achèvement d'un projet immobilier par exemple. مثلا واحد لا سوسيتي دارت غير باش تقوم بالبناء ديال واحد المشروع عقاري، ملي سالات هذاك المشروع العقاري صافي ما غتبقاش موجوده. ليكيداسيون جوديسيير ولا ليكيداسيون جوديسيير، هادو لي كوز جينيرال. غنشوفو دابا لي كوز سبيسيفيك اللي هما خاصين غير بلا سوسيتي انونيم. elles sont relatives à 3 situations. كاين 3 الحالات. Le nombre d'actionnaires est demeuré inférieur au minimum légal de 5 actionnaires depuis plus d'un an. هذاك العدد ديال المساهمين ديال الشركاء بقى قل من 5، اللي حنا كما كنعرفو شفنا قبل خاصو يكون من 5 حتى 12 ولا 15 في حالة إلا كانت كوتي اون بورس. بقى قل من 5 لمدة تزيد على عام، ولا لا سيتوياسيون نيت اي ريستي انفيريور او كار دو كابيتال سوسيال. هي ملي كدار لا كونستيتيوسيون ديال لا سوسيتي انونيم كيخاص يتحط لو ان كار ديال الكابيتال سوسيال، ضروري خصو يتحط. ملي ما كيتحطش هداك لو ان كار كنقدروا نديرو ليها لا ديسوليسيون. ولا الحالة الثالثة، le capital social a été maintenu depuis plus d'un an à un montant inférieur au minimum légal. ولا داك المونطون ديال الكابيتال سوسيال بقى كتر من عام وهو قل من هداك المينيموم ليغال. C'est l'assemblée générale extraordinaire، الاجتماع العام الغير العادي ديال الشركاء qui décide de la dissolution anticipée de la société. هو اللي كيقرر هاد لا ديسوليسيون اللي كتكون مسبقة ديال الشركة. La décision de la dissolution doit faire l'objet d'une publication au bulletin officiel. هاد القرار ديال لا ديسوليسيون خصو دار ليه واحد الإشهار في الجريدة الرسمية وفي واحد الجريدة ديال المقالات القانونية. De même, cette décision doit être déposée au greffe du tribunal et inscrite au registre de commerce. وأيضا هذا القرار خصو يتحط عند كاتب الضبط في المحكمة، وأيضا في ريجستر دو كوميرس في المحكمة التجارية. سالينا مع لا سوسيتي انونيم، غادي ندوزو لا سوسيتي اون كومونديت بار اكسيون. La société en commandite par action dont le capital est divisé en actions.
الكابيتال ديالها رأس المال كيكون مقسم الأسهم des actions est constitué entre un ou plusieurs commandités كتكون مقسمة ما بين واحد حتى لبزاف ديال لي كومونديتي كي ont la qualité de commerçant اللي عندهم الصفة ديال التاجر répondent indéfiniment et solidairement des dettes sociales وكيكونوا مسؤولين بطريقة غير مشروطة وبطريقة جماعية على الديون ديال الشركة. شكون هما هادو؟ لي كومونديتي اي كتكون مكونة من دي كومونديتي اي دي كومونديتير وهاد لي كومونديتير كي نو سون با دي كوميرسون يقدروا ميكونوش تجار اي كيون لا كاليتي داكسيونير وعندهم الصفة ديال شريك ولا ديال مساهم et ne supportent les pertes qu'à concurrence de leurs apports وما كيتحملوا الخسائر إلا نسبة لهذاك المساهمات ديالهم. مثلا إلا خسرات الشركة واحد مثلا 100 وواحد الكومونديتير مساهم ب10% كيخسر غير 10% jusqu'à concurrence de leurs apports. La société en commandite par action est désignée par une dénomination où le nom d'un ou plusieurs associés commandités peut être incorporé. هاد la société en commandite par action تقدر تكون عندها واحد dénomination ولا سمية ديال واحد ولا ديال بزاف ديال لي associés commandités هادوك les associés commandités peut être incorporé et doit être procédé ou suivi de la mention société en commandite par action وخصها ديك السمية تكون متابعة ليها هاد لا مونسيون ديال بأن هادي راها société en commandite par action. Les caractéristiques ديال هاد les sociétés en commandite par action. Le nombre des associés commanditaires ne peut être inférieur à 4. هاد les commanditaires مخصهمش يكونوا قل من 4. Il doit y avoir au moins un commandité et 3 commanditaires. خاص على الأقل يكون واحد commandité و3 commanditaires. الكومونديتي كيكون مسؤول كيكونوا مسؤولين بطريقة جماعية وغير مشروطة على الديون ديال الشركة ولي كومونديتير كيكونوا مسؤولين غير بهديك النسبة باش يشاركوا مسؤولين غير ب10%. هذا غير مثال. Le commandité assure les fonctions de gérant. الكومونديتي هذا كيقوم بالعمل ديال الجيران alors que les commanditaires forment le conseil de surveillance وهاد لي كومونديتير اللي كيكونوا هما دي سامبل اكسيونير يقدر ما تكونش عندهم الصفه ديال التاجر كيمثلوا هذاك مجلس الرقابه بحال هما كيراقبوا هاد الكومونديتي في الخدمه ديالو. لو او les premiers gérants sont désignés par les statuts. نهار كيدا ستاتيو القانون الاساسي ديال الشركه هذاك الوقت كنعينوا شكون هما لي جيرون. Ils accomplissent les formalités de constitution dont sont chargés les fondateurs des sociétés anonymes. هاد لي جيرون لو بروميي جيرون هما اللي كيقوموا بهذوك الشكليات ديال انشاء الشركه اللي كيقوموا بهم ايضا المؤسسين ديال الشركه المجهوله الاسم اللي شفنا قبل. هاد لي كومونديتي فحال لي زادمينستراتور اللي شفناهم في لي برومي ادمينستراتور اللي شفناهم في لا سوسيتي انونيم. au cours de l'existence de la société مني كتكون خدامه هاد لا سوسيتي sauf clause statutaire contraire le ou le gérant sont désignés par l'assemblée générale ordinaire des actionnaires. مني كتكون خدامه او كور ديال على طول مده ديال الوجود ديال الشركه الجيرون كيكون كيتعين بهاد لاسامبلي بهاد الدوره العاديه ديال المساهمين avec l'accord de tous les associés commandités بالموافقه ديال كاع لي اسوسيي كومونديتي الا كانت شي حاجه كونترير وكاينه في القانون الاساسي ديال الشركه.
l'assemblée générale ordinaire الدورة العادية ديال les commanditaires اللي كيكونوا كيمثلوا le conseil de surveillance nomme un conseil de surveillance هما اللي كيعينوا واحد المجلس ديال الرقابة composé de 3 actionnaires au moins كيكون متكون بثلاثة ديال الشركاء على الأقل. Un associé commandité ne peut être membre du conseil de surveillance. واحد l'associé اللي هو عنده الصفة commandité ما يقدرش يكون عضو في الكونساي دو سيرفيونس ما خصوش حيت الكونساي دو سيرفيونس كي سورفي كيراقب لي كومونديتي et les actionnaires ayant la qualité de commandité ne peuvent participer à la désignation d'un membre de ce conseil. وهاد الشركاء اللي هما عندهم la qualité de commandité ما يقدروش يشاركوا في العملية ديال التعيين ديال هاد المجلس هذا. L'assemblée générale ordinaire الدورة العادية ديال les actionnaires désigne un ou plusieurs commissaires au compte كتعين واحد ولا بزاف ديال لي commissaires au compte على حسب لا taille ديال l'entreprise. Le gérant est investi des pouvoirs les plus étendus pour agir en toutes circonstances au nom de la société. هاد الجيرون كتكون عنده السلطة بأنه يتعامل باسم الشركة تحت أي ظرف من الظروف. Le conseil de surveillance assume le contrôle permanent de la gestion de la société. هاد مجلس الرقابة كيتحمل المسؤولية ديال المراقبة الدائمة ديال التسيير ديال الشركة. Il dispose à cet effet des mêmes pouvoirs que le commissaire au compte كيكون عنده نفس السلطات اللي كتكون عند الكوميسير او كونت. بالنسبة للزابور ils sont effectués en numéraire ou en nature كيكونوا يا إما نقديين ولا عينيين. ceux en industrie sont interdits هذوك اللي كيكونوا en industrie كيكونوا غير مقبولين. Les commissaires aux apports désignés par les fondateurs procèdent à l'évaluation des apports en nature. هاد les commissaires aux apports كيكونوا معينين من طرف المؤسسين هما اللي كيقوموا بالتقييم ديال هذاك لي زابور اون ناتور شحال القيمة ديالهم كيعطيوهم القيمة الحقيقية. La transformation de la société en commandite par action en société anonyme ou en société à responsabilité limitée إلا بغينا نقومو نبدلو لا فورم ديال الشركة من سوسيتي اون كومونديت بار اكسيون لسوسيتي انونيم ولا لصار هاد لا ديسيزيون اي ديسيدي بار لاسامبلي جينيرال اكسترا اوردينير دي اكسيونير كدار واحد المجلس واحد الدورة استثنائية ديال الشركاء باش يقرروا هاد القرار هذا avec l'accord des 2/3 des associés commandités. وخاص هاد القرار يكون عنده الموافقة ديال الثلثين ديال هاد les associés commandités ماشي les commanditaires les commandités à moins que les statuts ne fixent إلا هذاك القانون الأساسي ne fixe un autre quorum إلا القانون الأساسي اللي كان كيقول بأنه خاص تكون واحد الأغلبية بشي طريقة أخرى مثلا 51% ماشي الثلثين ولا شي حاجة أخرى كاينة في القانون الأساسي. Publicité de la Constitution الإشهار من كيتم الإنشاء ديال الشركة. Les premiers gérants هادوك اللي كيكونوا معينين في لو ستاتيو procèdent aux formalités de publicité هما اللي كيقوموا بهادوك الشكليات ديال الإشهار selon les règles à suivre dans une société anonyme كما الشكل في لا سوسيتي انونيم اللي كيديروا لها الاشهار في الجريده الرسميه وفي واحد الجورنال دانونس ليغال. سالينا مع لا سوسيتي اون كومونديت بار اكسيون. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لا سوسيتي اون نون كوليكتيف ومن بعد نشوفوا لا صار اي دوطر فورم دو سوسيتي. كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي اللي دوينا عليه اليوم. نتمنى لكم التوفيق في هذا الزمن ديال كورونا
لما فهمتوا شي حاجة ديروا لي الأسئلة ديالكم لتحت في لي كومونتير، غادي نجاوبكم. صيفطوا لي دي ميساج في لاباج فيسبوك ولا في الايميل، حتى هو راني دايرو لتحت. إلى هنا صار الفيديو ديالنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.